السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بالف خير. اليوم ان شاء الله هذا النهار هذا ديال التقديه. المهم كيف كتشوفوا انا كاينه في اسواق السلام، مشيت هكا باش نتقدى داكشي اللي خاصني، وان شاء الله ملي غادي نمشي للدار غادي نشارك معكم غديوه متنوعه وصحيه. يلا خليكم معايا. رجعت للدار، جيت هنا بديت كنغسل اللحم. غسلت حتى الهدم، غسلته بسكنجبير والحامض، خليتهم حتى تقطروا مزيان. انا دزت بديت كنستف التقديه ديالي، يعني كنرد كل حاجه بلاصتها. بالنسبه لي انا كنستعمل بزاف هاد المنظمات، هاد الشبيكات هادو ديال 5 دراهم كينفعوني بزاف هكا في الثلاجه في البلاكارات. بالنسبه للمحل ديال 5 دراهم ان شاء الله غادي نصوروا لكم مازال، لان باقي كيجوني ميساجات عليه كيسولوني الناس فين جا بالضبط. ان شاء الله غادي نصوروا لكم. صراحه عنده محل كبير، يعني عنده اختيار بزاف تبارك الله، محل عامر، يعني 5 دراهم ارا ما تشري بها. صافي كي قلت لكم بديت كنستف كل حاجه وكنردها بلاصتها. وهنا بالنسبه للمعجنات والقطاني حتى هما بديت كنرد كل حاجه بلاصتها. بالنسبه لهاد المنظمات حتى هما كنت خديتهم ب5 دراهم. بالحق هادو خديتهم عند خميسه، ما عمر بانوا لي عند شي حد اخر. كي قلت لكم بديت كنرد كل حاجه بلاصتها، وبديت كنستف المنظمات ديالي كنردهم بلاكار ديالهم. هاد البلاكار هذا هو اللي حطاه حدا الثلاجه، مخليه خاص بالسلعه. الصراحه نافعني بزاف، يعني كيكون كلشي واضح كلشي باين، يعني كنعرف شنو عندي وشنو ما عنديش. هنا جيت نشارك معكم هاد السباغيتي هادي اللي لذيذه بزاف بالكومبلي. بالنسبه للثمن ديالها دايره 25 درهم. غير بالنسبه للناس هكا اللي ما كيزعموش على لي باس، صراحه زوينه، يعني شي حاجه اللي صحيه، وحتى المذاق ديالها زوين. كي قلت لكم يعني متوفرين في اسواق السلام. بالنسبه للصدر ديال الدجاج بعد ما غسلته حتى هو مزيان ورقدته في الحامض، كنفيلي على هذا الشكل هذا كما كتلاحظوا معايا. بالنسبه لهذا كنخليه بزاف الدجاج كيمسكي الصراحه كيحماقوا عليه وليداتي، يعني كنديروا دائما هكا مره في السيمانه. يعني كنقطعوا على هذا الشكل من الاول باش هكا ملي كنجبدو كيديكونجلا، يعني كيجيني ساهل. كما كتشوفوا معايا يعني رديت كل حاجه بلاصتها، حتى بالنسبه للمجمد حتى هو حاطه فيه هكا شبيكات باش هكا يعني كلشي كيكون باين، كنعرف شنو عندي وشنو ما عنديش، لا بالنسبه للحم لا بالنسبه للدجاج الحوت حتى بالنسبه للعباد. وحتى بالنسبه للحم خديت هنا اللحم قسمتها حتى هي وحطيتها في المجمد.
كذلك نفس الشيء بالنسبه للحوت. كيشريه راجل في المرسى كيجيبو يعني تمام ناقص شويه وكيكون ديما جديد. كي كتشوفوا هذا الصول يعني كل وحده مكونجليه بوحدها، يعني كل وحده بالساشيه ديالها، حتى هما كنجمعوهم هكا في الساشيه كنديرهم في نفس الشبيكات. وكذلك نفس الشيء بالنسبه للكروفيت هو قسمته هكا على 4، يعني لان كلشي مكونجلي ما يمكنش انني نقصو، يعني غادي كونجلا ويعاود تكونجلا، فقسمتهم بحال هكا وغادي نحطهم ان شاء الله حتى هما في الشبيكه في المجمد. وبالنسبه للسيبيا درتها في ساشيات صغار بحال هكا، هي غسلتها وقطعتها هكا مرصوات صغار. هاد مباشره باش نبدا نوجد معكم الغدا غادي نشرمل هنا العدد. بالنسبه للعطريه عندي هنا معلقه صغيره من التحميره، عندي معلقه صغيره من القزبر اليابس، عندي شويه ديال الملحه، نص معلقه صغيره ديال البزار، عندي شويه ديال الكمون، خرقوم البلدي تا هو شويه ديال السكنجبير، ومعلقه صغيره من بودره الثوم. عندي هنا بصيله صغيره اولا متوسطه محكوكه اولا مشلضه هكا صغيره، انا حكيتها. عندي 2 معالق كبار من قزبر ومعدنوس مقطعين صغار، 2 معالق كبار من الزيت البلديه، وعندي الصوجه والخل، وعندي الصلصه الحاره والموطار. وهنا خديت تقريبا معلقه كبيره من الموطار. ضفت ليها هذيك البصيله اللي محكوكه، حكيتها في الحكاكه الغليظه. غادي نضيف شويه من الصلصه الحاره، درت غير شويه على قبل هكا الوليدات ما يجيهمش حار. وبالنسبه للصوجه درت تقريبا 2 معالق صغار. ومن بعد كنضيف الخل، تقريبا درت فيه 1 معلقه ونص، لان الخل كيفتت لينا هكا لدانت كيجي رطيطب. صافي كنزيد العطريه، وكنزيد داك القزبر ومعدنوس وكنخلطهم مزيان حتى كيتشرب لينا لدانت ديك التوابل. واخر حاجه كنضيفها هي الزيت البلديه وكنخلطهم مزيان. من بعد كنغطيهم بالفيلم اليمونطير وكنخليهم تقريبا 1 ساعتين اولا، يعني باش النطشر من قبل كيجي زوين هكا، كيجي مشرب دوك التوابل وكيجي فتي. خليته انا تقريبا 1 ساعه، ومن بعد دزت باش نوجد معكم السلطه. وهنا بالنسبه للسلطه الاولى عندي هنا 2 مطيشات كبار، عندي معدنوس، عندي بصيله متوسطه، وعندي العدس اللي مرقد المعلب اولا كناخذ العدس هكا كنغسلوه مزيان وكنسلقوه. كناخذ هذيك البصيله كنشلضها مزيان كما كتلاحظوا معايا. الصراحه هاد السلطه كتجي لذيذه بزاف، المهم نوعوا كل مره وشنو كنديروا. كما كتلاحظوا معايا اول حاجه كناخذ ديك البصيله كنشلضها مزيان، من بعد كناخذ مطيشه حتى كنقطعها بنفس الطريقه مربعات صغيره وكنخلطها مع البصله. من بعد كنضيف ليها داك العدس اللي مرقد، وكنضيف دوك 2 معالق كبار من المعدنوس وكنخلط المكونات كامله. وها هي السلطه عندي جاهزه. بعد ما كنبغي نقدمها كنضيف ليها الخل، صراحه كتجي لذيذه.
بالنسبه للصاله الثانيه عندي هنا باربه طيبتها هكا مزيان في الكوكوط. عندي بصيله صغيره مشلضه، معلقه كبيره من المعدنوس. بالنسبه للبطاطا عندي جوج حبات ديال البطاطا قطعتهم مكعبات صغيره وسلقتهم هكا مع الماء مالح حتى تسلقات، يعني ماشي حتى كتشتت لينا. صافي كنخلط المكونات كامله، كنضيف عليهم معلقه صغيره من الزيت البلديه حتى هاد السلطه كتجي لذيذه بزاف وكتجي بزاف حتى مع الحوت. ملي كنبغي نقدمها كنضيف ليها شويه ديال الخل. بالنسبه للرز عندي جوج كيسان كبار ديال الرز اللي غسلتهم مزيان وقطرتهم من الماء. عندي بصيله كبيره مشلضه على هذا الشكل، عندي مليحه والبزار. بالنسبه لهاد الاعشاب عندي نويره، قعقله، ورقه سيداموسه، عويد ديال القرفه وضامه ديال الزعفران الحر. كيجي رائع بهذا المذاق، يعني كيعطيو نسمه زوينه. هنا خديت كوكوط درت فيها تقريبا واحد المعلقه كبيره من الزيت الروميه. كنضيف لها ديك البصيله حتى كتشحر لينا مزيان، يعني حتى كطيح. كنضيف لها داك الرز، هذا غير رز كلاصي ماشي بسمتي. انا كنشحرو معاها من الاول باش هكا كيشد راسو ما كيجيناش منسجن. كنضيف ليه دوك التوابل كامله اللي شاركت معكم، كنشحرو مزيان باش هكا كيطلقوا المذاق ديالهم. من بعد كنضيف الماء. بالنسبه للماء انا درت هنا جوج كيسان ديال الرز، فغادي ندير 4 ديال الكيسان ديال الماء سخون. كنسد عليهم 5 دقائق. كيجينا الطياب ديالو هو هذا، كيجي كله مفتت وكيجي لذيذ. بالنسبه للعصير عندي هنا جوج خيزوات مسلوقين، غسلتهم مزيان وسلقتهم، يعني كنخليهم بالماء ديالهم. كنضيف ليهم 3 ديال البنانات. من بعد كنضيف منضرين اولا الليمون اللي متوفر في الدار. كنضيف واحد التفيحه، وهنا دايره حتى مرصوص صغيور من الباربه. كنضيف ليها جوج معالق كبار من السكر، وكنضيف لهم الماء بارد، ما كنكثرش الماء باش هكا ما يجيناش جاري بزاف. كندير غير النص حتى كنشوف واش خاصني وكنطحنوه مزيان. صراحه هذا العصير كيجي لذيذ بزاف، كنديروا لوليداتي تقريبا بشكل يومي، كيعجبهم بزاف. ما كيبغوش ياكلوا ليا هكا خيزو حتى حاجه، يعني ما كياكلوش نهائيا. فكنقول هذه احسن طريقه ياكلوه بها. يعني هذا العصير كل مره كي كنديروا يعني حسب المتوفر، كالبنان كنديروا، كالفريز الا ما كاينش هكا البنان كندير معاه حتى ياغورت، كيعطي واحد اللذه زوينه. وضروري ما كنصفيه وكنردو يبرد. انا بالنسبه للبروشيت ديالي بعد ما تشربوا مزيان دوك التوابل، صافي خديتهم هنا بديت كنعمرهم ودرت معهم حتى فلفله الوان، كتعطيهم شكل زوين وكتطلق فيهم حتى هي مذاق زوين. وهنا خديت شويه ديال الضو هي فاش شويتهم. المهم بديت كنستفهم بحال هكا وبديت كندهنهم بالزيت باش هكا كتعطيهم هكا واحد اللون زوين. المهم كنبقى كنقلبهم حتى كيطيبوا. اللي طابت كندوزها هكا على جنب باش هكا كيبقاو ليا دافيين. صراحه جاو بنان بزاف بديك التتبيله، والسر ديالهم هو انهم يعني ياخذوا وقت طويل هكا في ديك الشرموله باش كيجيو هكا فتيين ولذاذ. صافي هنا بعد ما طابت الغديوه ديالي حطيت الطبيله. بالنسبه للبروشيط هما بالنسبه للرز بعد ما طاب قدمته على هذا الشكل هذا، زينته بفرماج ديال الساندويتش والبافو، حطيت هنا شويه ديال الزيتون. اللي صارت لي شاركت معكم الغص، درت بصيله مع مطيشه وخيار والخس. طيبت هنا شويه ديال الفريت للدراري، راكم عارفين كيبغيو الفريت. وصافي حطيت العصير اللي شاركت معكم. صدقوني جربوه لوليداتكم غادي يعجبكم بزاف بزاف، يعني كي قلت لكم كل مره باش كنديروا يعني حسب المتوفر. صراحه كيجي بنين بزاف. السر ديالو هو خيزو، يعني كيتقل لينا العصير وبالصحه والراحه. جيت نشارك معكم هذا البوط هذا اللي خديت لريهام من اسواق السلام. الصراحه زوين بزاف، كي كتشوفوا الستيل ديالو زوين ويعني صحيح. السميله ديالو غليظه. بالنسبه للثمن ديال هذا ديال 59 درهم، يعني ميزه زوينه. بالنسبه للالوان اللي فيه هذا الكري هذا والغوز، انا خديت ليها الكري لان عندها بزاف الغوز.
وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى يعجبكم وتستافدوا منه ولو حاجه بسيطه. وهنا غنقول لكم بالسلامه الفيديو الجاي ان شاء الله.